عليكم اخوان. طريقة اصلاح شباك مكيف. شوف عاطل، شوف شلون ينزل. قص قطعة بلاستيك بعرض حوالي سنتيمتر ونص على طول هاي المسافة، ونقشر كل قطعة قبالها البيم مالها. اقطع، نثقب هنا ثقوب، هنا تشريحات. هذه القطعة دخلناها القطعة هذا الشكل. اكو بعض القطع يبقى بيها ملعب، يعني ما شو نسوي لها، نوصلها قطعة على هالشكل، هذا الشكل، ونخليها هنا حسن ترجع تصير قوية.